الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد ال parisienne هائل وزوين، ونقدم لكم واحد العصير منعش غزال كيحمق بمواد قليله، واحد جوج شلاضات اللي هما زوينين، منهم زعلوك ومنهم بسباس في الفران، واحد زعلوك زوين الصراحة، وواحد الدجاجة معمره vermicelle كتجي هائلة وكتجي زوينة. خليت لها واحد المرقه ديالها درت فيها الزيتون. donc بقاو معايا ما تمشيو فين، تتشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ان شاء الله نقدم لكم واحد ال parisienne اليوم ساهل ماهل. المقادير فيه 300 غرام ديال الطحين، فيه 8 غرام ديال الخميره الفورية، 6 غرام ديال الملحة، و300 غرام ديال الماء يكون دافي. كنخويو هاد الماء على هاد الشيء ساهل بزاف، ونبقاو نجمعو غير ب spatule بحال هكا تتولي عندنا عجينه، ونخليوها تخمر ساعة ونص او ساعتين ونرجع معكم. دابا انا نجمع العجينة بحال هكا غير طراف، كتجي مرخيه بزاف. غنجمعها بحال هكا ونرجع معكم. ساهله بزاف بزاف، ما كاين لا روبو لا مقادير لا حتى حاجة. انا نجمعها ونرجع معكم. voilà جمعت parisienne كيبقى بحال هكا كيف كتشوفوا، كيبقى محرحر بحال هكا. دابا غندير ليه film alimentaire، غنخليه ساعتين ونرجع معكم باش نشوفوا كيفاش ولا ال parisienne ديالنا. نقدم لكم واحد الدجاجة زوينة. صراحة بغيت ندير هاد الخلطة هذه اللي كتكون واجدة، ولكن ما طاوعنيش قلبي بزاف انني ما نديرش البصمة ديالي. غادي نديرها ولكن غادي ندير البصمة ديالي. هنايا درت واحد الصلصه اللي درتها معكم في واحد الفيديو اللي قبل من هذا، درت معكم جوج صلصات، صلصه بالمطيشه cerise وصلصه بالاعشاب والسيمه. هي هذه درت معلقه كبيرة، ودرت جوج معالق حتى 3 ديال دانون مسوس، واحد معلقه صغيرة ديال la moutarde، معلقه صغيرة ديال الهريسه مع عمراش، شوية ديال الزيت البلدية، وشوية ديال الحامض معصر. وغادي نزيد عليهم هاد الخلطة هذه، وغادي ندير واحد la marinade. هاد la marinade هادي غادي نتبل بها الدجاج ديالي مزيان من الداخل من برا، entre les cuisses. غنثقب شوية الصدر ونعمر. المهم نتوما تشوفوا كلشي. واللي شاط ليا غادي نعمر ندير به شعرية الشينوا، غادي نزيد عليه واحد 3 الزيتونات، شوية ديال الشامبينيون وشوية الحامض مصير باش تجيني ديك الشعرية شوية لذيذة، ونعمر بها الدجاجة ديالي. بقاو معايا. غادي نبداو اولا نحركوا بعدا la marinade ديالنا. voilà هادي كنخلطها مزيان، شوفوا كتعطينا une marinade غزاله بزاف. donc انا الخلطة جاتني بزاف، قسمتها على جوج، درت غير نص حيت انا تبلت هادشي. donc درت نص ومرة الجاية غادي ندير نص. donc زدت شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، خلطت مزيان، عطاتني هاد la marinade. دابا هاد la marinade غادي نلبس بها الدجاجة ديالي مزيان. الدجاجة ديالي غادي ناخذ الصدر وغادي نبقى نتشكو بحال هكا باش تدخل ليا la marinade ويجيني لذيذ. voilà المهم هو هاد الصدر هذا. دابا غادي مارينيها مزيان. الشعرية ديال الشينوا ديالي المهم ماشي 100 غرام كاملة، 100 غرام قل شي شوية. غادي نزيد فيها جوج معالق كبار ديال la marinade. donc vermicelle ديالي زدت لها جوج معالق كبار ديال la marinade، شوية ديال الحامض مصير ربيع، حامض مصير دقيق مع ديك اللب ديالو والقشره ديالو، شوية ديال الشامبينيون تا مقطع رقيق، وثلاثة الزيتونات مقطعين رقاق. هاد la marinade غنخلطها مزيان. غادي نزيد معاها شوية ديال الزيت البلدية. voilà وغادي نخلطها مزيان مزيان ونعمر بها الدجاج باش تجيني متبله مزيان. زدت معلقه صغيرة ديال الصلصه ديالي اللي درت الخضراء ديك اللي بالشبات وداك الشيء، راه تلقاوه في الفيديو اللي قبل من هذا. وزدت ربيع معلقه ديال الهريسه وربيع معلقه ديال la moutarde à l'ancienne. دابا هادشي كله غنخلطو. الخلطة ديالي هي هادي، غنعمر بها دابا تجي وجه. voilà عمرتها وشديت لها شوية رجليها، واخا يبقى داك شوية ما عندي ما ندير داك الفراغ. donc دابا ان شاء الله غادي نخليها ساعتين تمارينه وعاد نرجع معكم ساعة ونص. ها هي الدجاجة ديالي غادي نديرها ان شاء الله في الفران لمدة ساعة. درت ليها papier aluminium من تحت ومن الفوق غادي ندير papier cuisson. ما غاديش نديرها في داك الكيس ديالها من حيت بغيت نخلي الكيس حتى بغيت شي نهار ندير شي فخيطات ولا شي حاجة غادي نديرها بحال هكا باش تجي حسن. وخليت شي شوية ديال la marinade، درت شوية ديال البطاطا تسلق بحال هكا مربعات كبار باش من بعد نديرها في هاد la marinade وندخلها تحمر مع الدجاجة. كملتها مزيان، درت لها papier aluminium على جوج ديال المرات. عندي واحد الكوكوط ديال الفران غادي ندخلها فيها وسطها بحال هكا باش مازال تزيد تزير مازال وطيب مزيان بحال اللي كتشوفوا. دابا غندخلها ساعة، انا ندخلها ساعة ونص، هي normalement ساعة مع ديك الخلطة خصكم ساعة، انا ندخلها ساعة ونص باش طيب ليا مزيان. ودابا جينا للخبيز، كيف كتشوفوا خمرز مزيان، طلع مزيان. بقاو معايا ان شاء الله باش نوريكم كيفاش غندير ليه. شوفوا كيفاش كيخمر وكيجي واعر. دابا بقى ليا ان شاء الله غير نوريكم كيفاش غادي ندير ليه في هذه المرحلة هذه. Donc كناخذوا ال farine كنديروها هنايا مزيان حيت كتكون كتلصق بحال اللي كتشوفوا. كناخذوا العجينة ديالنا كتلصق، كنديروا لها هذا الشكل هذا بحال هكا، كنزربوا عليها ونحاولوا ما نديكازيوهاش، يعني ما نحيدوش لها داك النفس اللي فيها لداخل، ما نحيدوهاش. Voilà، نديرو شوية ديال la farine عاوتاني من الفوق. انا غادي نحاول ندير 8 ديال 8 parisiennes. Voilà، غادي نقطعهم على 8. 1 2 3. كناخدو بحال هكا ال parisienne كيف شفتيو، ما كنديرو ليها والو، ما كنديكازيوها ما حتى حاجة، كناخدوها بحال هكا كنديرو ليها هكذا صافي، وكنبقاو نزربو عليهم بحال اللي وريتكم. الا جاتكم طويلة كتنقصوا منها. ها كتنفخ في الفران وكتاخد واحد اللون زوين، وكتاخد كلشي زوين. شوفوا كيفاش ساهل ساهل ماهل بزاف، زعما ما فيهش تمارين نهائيا، زوين بزاف. انا ال parisienne باش كيعجبني ديال خفان زربان، داكشي علاش اليوم انا درت لكم كلشي خفان زربان، الدجاج خفان زربان، parisienne خفان زربان، كلشي اليوم درتو لكم خفو تفو. غادي ندير واحد نصها، نقدر ندير هذه كبيرة باش تشوفوها كيفاش كتجي كبيرة، باش نديرو القياسات كاملين، القياسات كلهم تشوفوهم معايا. هذه حتى هي كاين عندنا بلايصه هنايا نخليوها، ندير غير بلاكه وحده. هذه حتى هي غادي نديرها غير هنايا. شتي الخير الخير والخمير، غير 375 غرام ديال الفرينة شحال خرجت لينا ديال ال parisienne، خرجت لينا الخير والخمير. شوفوا كديروا لهم بحال هكا باش كيعطيوكم اتساع، باش تا هما كيجيو منفوخين بحال اللي كطلعوهم بحال هكا شوية الفوق باش كياخذوا الفورمة ويجونا منفوخين، يجونا زوينين. شتيوها كيفاش نفختهم، نفختهم بحال هكا، ما تخافوا حتى شي حاجة صافي. كتبقاو ديروا لهم بحال هكا بحال اللي كتنفخوهم، بحال اللي كتطلعوهم من الفوق باش يجيوكم زوينين. هذه زوينة وهذه حتى هي زوينة صافي. دابا اش كندير، كناخذ واحد المقص وكندير ليهم بحال هكا، غنخليهم واحد 2 دقائق يخمروا، غير 2 دقائق، واحد 5 دقائق كاع، شي شوية يشد في راسو عسري، حيت كيف شفتوني انا راه ما ديكازيتش هادشي كاع نهائيا. ندخلوهم الفران على 200 درجه شي 25 دقيقة، وندير واحد لاطه تحت فيها شوية الماء. بقاو معايا، غادي ندير حتى الغازوه بحال هكا باش يجيو مشلطين مزيان. راهي شوية كندير لهم الفوق صافي. دابا غادي نخليهم 10 ديال الدقائق قلت لكم، غندخلهم الفران على 225 دقيقة. غادي ندير المروحة وغادي ندير شوية الماء في واحد اللاطه لتحت باش يطيبوا لي بحال اللي على البخار. انا غنوريكم كلشي. 10 دقائق يخمروا ونرجع معاكم. خديت شوية ديال الماء غادي نديرو في واحد اللاطه بحال اللي كتشوفوا. الفران درتو على 225 درجه، درت المروحة. غادي ندخلو دابا ان شاء الله الفران. غادي ندير اللاطه من تحت، نتوما غادي تشوفوا معايا من تحت باش تعطيني البخار. وهذه ديال ال parisienne غندخلها هنايا. غنشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي يجي. ندير معكم زعلوك خفان زربان. هاد الحلقة كلها خفان زربان. درت جوج ديال الدنجالات مقطعين طرفات صغيورين، مطيشه مقطعه طريفات صغيورين، فليفله مقطعه طريفات صغيورين، درت شوية الاعشاب ونسيمه، درت هذيك الخلطة ديالي ديال الصلصه اللي وريتكم اللي باعشاب ونسيمه. هذه خدمت بها اليوم كلشي، هذه خدمت بها كلشي، عجباتني بزاف في الخدمة. درت 4 ديال الثومات صحاح، الملحة، الابزار، الكمون، التحميره، شوية السودانية، شوية الهريسه، شوية الزيت البلدية. غادي ندير نص كاس ديال الماء، غنسد على الكوكوط حتى يترخى ليا مزيان هذاك زعلوك، ونرجع نمعس داكشي مزيان ونخليه يتلبى. نزيد ليه قزبر معدنوس، نص حامضه معصره، وها زعلوك ديالنا موجود. ديالي حتى هي تسلقات، غادي نشدها غادي نديرها في la marinade، وغادي ندير لها شوية ديال الخلطة حتى هي، درت لها شوية الخلطة، ندير لها شوية الملحة وشوية الابزار، وزدت لها شوية الزيت البلدية. غنبقى ندير لها بحال هكا حتى تشرمل ليا كاملة. voilà تشرملات ليا كاملة. غنتسنى الدجاج يتحمر ونحطها قدامه باش تحمر. غندير لكم حتى البسباس. خديت البسباس بحال هكا وقطعته على النص، درتو في مقيله بحال اللي كتشوفوها، ندخلها للفران. درت فيه شوية ديال الزبدة، شوية زيت البلدية، شوية ديال ديك الخلطة ديالنا ديال الشبات، puisque هذوك الرجلين ديال البسباس donc درتها فيهم باش تجي لذيذة. مليحة لي بزاف، شوية الزيت البلدية، شوية ديال الثومه غبرة. غادي نسد على papier aluminium من الفوق، غندخلها للفران تحمر ليا مع داكشي وتولي gratinée، كتجي كتحمق. voilà درتها وسديت على papier aluminium، غندخلها للفران مع داكشي اللي عندي في الفران. اليوم العصير ديالنا يكون كله vitamine C. ندير جوج خيزوات محيده لهم القشرة ديالهم خضرين bien sûr، ليمونه وحده، معلقه السكر، شوية الحامض، غنزيد عليهم اطروط الماء ونطحن هادشي. طحنته ومن بعد صفيته. دابا غادي هادي كيوي غندقها مع شوية ديال النعناع وشوية السكر. ديالي جا على هذا الشكل هذا، شوفوا شاف جميل مقرمش كيف كتشوفوا كتسمعوا، ها غزال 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 بمعنى الكلمة، وما فيهش شي مواد اللي هي زعما ها كيحمق غزال غزال. شوفوا les bébés تا هما كيحمقوني، هادو كيحمقوني في العشية ولا شي حاجة. شوف باريزيانات vraiment زوينين، ما فيهم لا تماره لا والو، كيحمقوا. الا ما بغيتيوش اليوم كلشي درتو لكم خفن زربان، نبقاو مع داكشي الاخر. حليت على الدنجال ديالي جا كيحمق، جا زوين. دابا غادي نمعسو مزيان. عندي هاد المعاصه ديال زعلوك غادي نبقى نمعس فيه بحال هكا تيتمعس مزيان. نزيد ليه الحامض معصر ونشوفوا شنو خاصو. زدت ليه الحامض معصر والمعدنوس. دابا غادي نديرو فوق البوطه يزيد يشرب داك المرقه اللي عنده كاملة ويزيد يتدغمر، وها هو واجد. زعلوك وجد. زدت ليه واحد خويه ديال زيت البلدية، والصراحة زدت ليه شوية الملحة وشوية الكمون، كان شوية ناقص. دابا غنخليه في الكوكوط حتى ان شاء الله نقدمو ensemble. جينا العصير ديالنا كيف شفتوني درتو في congélateur، برد شي شوية مزيان. دابا خديت ال carafe ديالي درت فيها 4 ثلجات لتحت، جوج ديال شرائح المندارين، جوج ديال الحامض، جوج ديال الكيوي، جوج ديال النعناع. غادي نزيد عاوتاني étage اخر فيه les glaçons، عاوتاني جوج ديال المندارينات، جوج ديال الحامضات، وانا مواصلة جوج ديال الكيوي والنعناعات، عاوتاني حام هذا glaçons، واخر طبقه هي هذه. voilà غادي ندير دابا هاد المخيطو ديالي اللي دقيتو، هذا كيوي ومعلقة السكر والنعناع، دقيتو مزيان. هذا هو السر ديال هذا العصير. غادي نديرو دابا. كتشوفوا راني درتو من الفوق حيت عندي غير يد وحده وخدامه بها، شاده بها كاميرا ويد شاده بها. انا ناخذ العصير ديالي غادي نكبو من الفوق. يجيني العصير على هذا الشكل هذا، كيجي هائل وزوين بزاف، منعش en même temps صحي، فيه غير خيزو كيف شفتيو، كيوي، ليمون، حامض، زعما vraiment كيجي منعش وزوين بزاف. voilà صافي. دابا غنقدمو بالصحة والراحة. الدجاجة ديالي صفيتها من داك شوية ديال الماء اللي طلقات، ودرت فيها شوية ديال الزيتون حتى لاخر ساعة، وغادي نسخنها ونرافقها مع هاد la sauce هادي. الديوه ديالي وجدات. العصير ديالنا هو هذا، كيجي منعش وزوين بزاف. كنحطو في الكيسان وكنزوق بداك الشرائح ديال الليمون وكيوي والنعناع وداك الشيء. ال parisienne ديالنا هو هذا، شوف كيفاش كيجي كيحمق، كيجي مقرمش وزوين بزاف، وما تبقاوش تشريوه من الزنقة، غتوليو تصوبوه في ديوركم، كيجي vraiment زوين. لاله مولاتي الدجاجة هي هادو، شوف كيفاش كتجي محمرة وزوينه. خليتها في الفران كتحمر، جات غزاله. من بعد ما حيدت لها داك ال film alimentaire وداك الشيء، خليتها كتحمر شي شوية كتجي غزاله، ورافقتها مع البطاطا ديالها اللي حمرتها في الفران. هنايا الزعلوك ديالنا شتي كيفاش كيجي زوين، وهادو البسباس اللي gratiné في le four حتى هو كيجي هائل وكيجي بحال الزبدة. هذه مريقه اللي شاط ليا من الدجاج اللي هبطت داك الماء ديالها، زدت فيها شوية ديال الزيتون. صافي درت une salade crudités بحال هكا. كنتمنى يكون عجبكم هذا الشيء، شكرا لكم. كنتمنى ان شاء الله تبقاو تزوروا الصفحة ديالي مرة مرة. شكرا، الى اللقاء.